تمهل قليلاً. إن كنت تسمع هذه الكلمات الآن، فلعل هذه الرسالة وجهت إليك أنت تحديداً. هل شعرت يوماً أنك كلما اجتهدت أكثر ازدادت الطرق أمامك إغلاقاً؟ هل يخالجك إحساس بأن قيداً خفياً لا يرى يمنعك من التقدم؟ إن كان جوابك نعم، فاليوم ستتعرف على سر سورة ياسين، ذلك السر الذي يفتح الأبواب المغلقة ويبدد ظلمات القلب. هل شعرت يوماً أنك تقف أمام جدار يستحيل تحطيمه؟ هل تفشل محاولاتك مراراً وتكراراً، وتبدو كل دعوة بلا أثر، ويظهر كل طريق أمامك مسدوداً؟ إذا كنت تشعر بأن الحياة قد توقفت، وأن هناك عائقاً في كل عمل، وأن الهموم لا تفارقك، فهذا الفيديو يمكن أن يكون لك شعاع أمل جديد. أنت لست وحدك في هذه الرحلة. جميعنا نمر بمنعطفات في حياتنا يصل فيها الإنسان إلى حد الإنهاك بعد بذل كل جهده. ضيق في الرزق، مشاكل صحية، خلل في العلاقات، أو قلق غريب في القلب. هذه أثقال يحملها الكثيرون منا. نحن نبذل كل ما في وسعنا، لكننا نشعر وكأن قوة خفية تمنعنا من التقدم. ولكن ماذا لو قلنا لك إن الحل موجود بين يديك؟ مفتاح روحاني يملك القدرة على فتح كل باب مغلق، وإزالة كل هم، وتبديل كل يأس إلى أمل. اليوم سنتحدث عن تلك الهدية العظيمة التي أنعم الله بها علينا في القرآن الكريم، سورة ياسين. تلقب سورة ياسين بقلب القرآن، وكما أن القلب يبقي الجسد حياً، كذلك سورة ياسين تمنح إيماننا وأرواحنا حياة جديدة. نزلت هذه السورة في مكة في وقت كانت فيه قلوب الناس كالحجارة يرفضون قبول الحق. إن رسالتها ليست للأموات فحسب، بل لتلك القلوب الحية التي غطت في سبات الغفلة. إنها تذكرنا بوحدانية الله وقدرته اللامتناهية وحقيقة الآخرة. عندما يغفل الإنسان عن هذه الأمور، فإنه يغرق في متاهات الدنيا. سورة ياسين ترفع حجاب الغفلة ذلك. إنها تظهر لنا كيف يحيي الله الأرض الجافة الميتة بماء المطر. وفي ذلك لآية لأولئك الذين يظنون أن آمالهم المنكسرة في الحياة لا يمكن أن تحيا من جديد. إن المقصد الأصلي لهذه السورة هو أن تصل بإيماننا إلى درجة اليقين التي يعتمد فيها الإنسان على ذات الله اعتماداً كاملاً. وعندما يتولد هذا اليقين، تصبح كل صعوبة سهلة من تلقاء نفسها. في القرآن الكريم حروف تعرف بالحروف المقطعة، مثل ألم أو ياسين، التي تبدأ بها هذه السورة. معناها الصحيح والحقيقي لا يعلمه إلا الله تعالى، لكن العارفين وأولياء الله بعد التفكير والتدبر يقولون إن هذه الحروف قد تحمل في طياتها إشارات روحانية عميقة. يرى بعض العلماء أن يا هي نداء، كأن الله ينادي أحب خلقه إليه نبيه. فعندما نقرأ هذه السورة
نرتبط نحن أيضاً بهذا النداء، وتنجذب قلوبنا فوراً نحو الله. وأما سين، فيقول بعض العارفين إنها قد تكون إشارة إلى سر الله وأسراره الروحانية. هذا هو النور الروحاني الذي ينزل على قلوبنا بتلاوة هذه السورة، فبتلاوتها تلين أشد القلوب قسوة وتميل إلى الله. إنها تنتزع من دواخلنا حب الدنيا الزائف والخوف منها، وتزرع فينا محبة الله واليقين به. هذا هو السر الذي يكسر القيود، فعندما يتحرر القلب من الدنيا ويتصل بربه يفتح له الكون كل الطرق. لنأخذ بعض الأمثلة لنفهم هذا الأمر. هذه قصص أناس جعلوا سورة ياسين جزءاً من حياتهم. كان هناك شاب اسمه رضوان، أنهى دراسته لكنه لم يجد وظيفة مناسبة لمدة عامين. أحاط به الفشل واليأس من كل جانب، وبدأ يشعر وكأن قيداً قد فرض على قدره. في تلك الفترة قال له رجل كبير في السن: يا بني، جرب مع جهودك الدنيوية جهداً روحانياً. اجعل لنفسك ورداً يومياً بقراءة سورة ياسين بعد صلاة الفجر. بدأ رضوان العمل بهذه النصيحة. في البداية كانت مجرد وظيفة روتينية، ولكن مع مرور الوقت بدأ يتدبر معانيها. عندما قرأ كيف يخرج الله الرزق من الأرض الميتة، أشرق في قلبه أمل بأن الله نفسه سيرزقه حتماً. لم تعد دعواته مجرد طلب للوظيفة، بل طلباً للسكينة والهداية إلى الطريق الصحيح. زال اليأس من داخله، وحل محله اطمئنان عجيب. بعد فترة وجيزة جاءه عرض عمل من مكان لم يكن يتوقعه قط. يقول رضوان اليوم إن سورة يس لم تمنحه وظيفة فحسب، بل منحته ذلك اليقين بالله الذي أخرج كل خوف من قلبه. وبالمثل كانت هناك امرأة تدعى عائشة. من الناحية الدنيوية كانت تملك كل شيء، لكن قلبها كان دائماً مثقلاً بهم مجهول، قلق بلا سبب، وأرق في الليل، وحزن مستمر. حتى الأطباء عجزوا عن فهم حالتها، فنصحها أحدهم بقراءة سورة يس وفهم ترجمتها. عندما بدأت عائشة تلاوتها ووصلت إلى الآية: سلاماً قولاً من رب رحيم، انسكبت الدموع من عينيه. أدركت أن السكينة والسلام الذي تبحث عنه في الخارج لا يمكن أن يأتي إلا من الله وحده. أصبحت هذه السورة علاجاً روحانياً لها. كلما أحاط بها القلق كانت تتوضأ وتجلس لتقرأ سورة يس. قالت إن هذه السورة أصبحت مرهماً لقلبها المكسور. لقد ملأت ذلك الفراغ الروحي الذي لم يستطع أي مال في الدنيا أن يملأه. لتلاوة سورة ياسين فوائد لا تحصى، لكن من الضروري أن نفهم أنها ليست عصاً سحرية، بل وراء تأثيرها تكمن فلسفة روحانية عميقة. 1. تيسير الصعاب. عندما نقرأ سورة ياسين نتذكر مراراً عظمة الله وقدرته، وهذا يقوي إيماننا بأن الرب الذي يسير الشمس والقمر في مداراتهما قادر على أن يعيد مسيرة حياتنا المعقدة إلى طريقها الصحيح. هذا اليقين هو ما يمنحنا الصبر والشجاعة في الأوقات الصعبة، وقد ورد في فضلها أنها تسهل المصاعب الدنيوية. 2. سكينة القلب. أكبر مشاكل عصرنا
هي القلق والاضطراب النفسي. سورة ياسين بكونها قلب القرآن تؤثر مباشرة في قلوبنا. تلاوتها تمنح الروح تلك السكينة التي لا يمكن لأي شيء في الدنيا أن يمنحها. 3. لي الرزق. ورد في الأثر أن من قرأ سورة يس في الصباح ييسر الله له أمور يومه كلها ويقضي حوائجه. هذا لا يعني أن الرزق سيمطر من السماء، بل إن الله يهيئ له الأسباب ويبارك له في عمله ويجعل قلبه مطمئناً. 4. وسيلة للمغفرة. ذكر في الحديث الشريف أن من قرأ سورة ياسين ابتغاء وجه الله فقط غفرت له ذنوبه الماضية، فعندما يخف عبء الذنوب تزول العوائق الروحانية من الحياة تلقائياً. 5. تذكير بالآخرة. هذه السورة تذكرنا بالموت واليوم الآخر، فعندما يدرك الإنسان أن هذه الدنيا فانية فإن أكبر المصاعب الدنيوية تبدو صغيرة. هذا يصحح تركيز الإنسان، فبدلاً من اللاهث وراء الدنيا ينشغل بإصلاح آخرته. إذا كانت هذه الكلمات قد لامست قلوبكم ومنحتكم بعض الأمل أو السكينة، فاضغطوا على زر الإعجاب وشاركوا هذا الفيديو مع أصدقائكم وأقاربكم الذين قد يكونون في ضيق، فربما تضيء مشاركتك شمعة أمل في حياة أحدهم. وفي التعليقات أخبرونا كيف لمستم بركة سورة يس في حياتكم، فقراءة تجاربكم قد تجدد إيمان شخص آخر. وإذا لم تشتركوا في قناتنا بعد فافعلوا ذلك لنستمر في تقديم مثل هذه الفيديوهات الروحانية والمعرفية لكم. تذكروا، سورة ياسين ليست مجرد مجموعة كلمات للتلاوة، إنها كلام الله الحي ورسالة تخاطب الإنسان في كل عصر. إنها القوة الروحانية التي تفتح الأقفال التي وضعت على قلوبنا وعقولنا. إن الحل الحقيقي لكل قيد، سواء كان في الرزق أو الصحة أو سكينة القلب، يكمن في توثيق صلتنا بالله. وسورة يس هي أفضل وسيلة لتحقيق هذه الصلة. إنها تذكرك بأنك لست وحدك، وأن ربك معك، وأنه على كل شيء قدير. اجعلوها جزءاً من حياتكم، لا تقرؤوها فحسب، بل حاولوا فهمها، وإن شاء الله سترون بأنفسكم كيف تنكسر كل القيود في حياتكم وتتحول كل صعوبة إلى سهولة. نسأل الله أن يوفقنا جميعاً لتلاوة القرآن وفهمه والعمل به، وأن يفرج همومنا جميعاً وينير قلوبنا بنوره. آمين.